Alors, premièrement, on a le retour. شحال هي la marchandise retournée. Cent pièces avec un prix unitaire d'achat اللي كان شحال 12. إذا شحال غيكون لو مونطون ديال لا مارشانديز retournée غيكون هو 1200. Le montant de la marchandise retournée هو 1200. إذا هنا لو كليون إبراهيم راه غادي يرجع لو فورنيسور نتاعو 100 نتاع لي بياس من داك لو برودوي ام كان شراهم ب 12 درهم، و لو مونطون تاعهم شحال جاتهم 1200 درهم. داكوغ. اذا ولكن شكون كيصاوب هاد لا فاكتور؟ راه سي لو فورنيسور. اذا لو فورنيسور كيقول له رجعتي ليا لي مارشانديز، ها شحال جات لو مونطون تاع ديك لا مارشانديز اللي رجعتي ليا. علاش؟ حيتاش هنا راه حنا غادي نجيو نحسبوا في هاد لا كولون هادي نتاع لي مونطون، غادي نجيو نحسبوا شحال خصو ينقص ليه تاع الفلوس، غادي ينقص عليه. حيتاش هنا في هاد لو جور داشا كان ان نيتا بيي. اذا هنا عالي كيتسال لابراهيم 6912، ولكن من بعد ما غيكون رجع ليه ديك ال 100 بياس من داك لو برودوي ام، واش باقي غيكون كيتسالو 6912؟ لا، ما غاديش يبقى كيتسالو 6912 درهم، ولكن خصنا نحيدو من هاد 1200 تاع لي مارشانديز اللي رجع له. الوغ دوزيام شوز، هنا لو فورنيسور من بعد ما خصو ينقص عليه 1200 درهم نتاع لو نيت ابي اللي كان 6912، غادي ينقص له 1200. ولكن في نفس الوقت لو فورنيسور كيقول لو كليون حتى انت خصك ترجع ليا لا غوميز اللي كنت عطيتك، حيت لو فورنيسور كان عطى اون غوميز لو كليون ب 4%، ولكن حتى هو كيقول له غادي خصك ترجع ليا لا غوميز اللي كنت عطيتك على لا مارشانديز نهار شريتي عليا. لا غوميز شحال كانت؟ ب 4%. وهنا غادي تجي لا غوميز اللي كنا حسبناها اللي شفتوها عاد دابا معايا هنا. اذا غوميز ديال 4% على ال 1200 تاع لي مارشانديز اللي رجع له راه هي 48 درهم. اذا 4% مضروبه في 1200 غتعطينا 48. ومن بعد شنو غادي نلقاو؟ غادي نلقاو شنو لو نيت كوميرسيال كيما كنا كنديرو في لا فاكتور دوا. غادي يكون لو نيت كوميرسيال هو 1152 درهم. علاش 1152 درهم؟ هاد 1152 درهم هي اللي غادي ينقص عالي اللي هو لو فورنيسور، غادي ينقصها من هاد لو نيت ابي اللي هو 6912. يعني كيقول له انا ما غاديش نقص لك 1200 كامله، ولكن غنقص لك غير 1152 حيتاش كنت عطيتك اون غوميز. هذيك لا غوميز ما غاديش نقصها لك حتى هي، ولكن خصك انت بحال غترجعها لي. اذا هنا عاوتاني شنو غادي يجي؟ غادي تجي عاوتاني حتى لا تيفيا. اذا غادي نقص لو فورنيسور عالي، غادي نقص من هاد لو نيت ابي شنو غادي نقص عليه 1152 راه اور تاكس، ولكن شنو غادي خصو يزيد ينقص مازال شنو لا تيفيا ا 20%. خصو ينقص عليه مازال لا تيفيا ا 20% اللي هي 230. وغادي نلقاو شنو؟ غادي نلقاو في التالي تكون ابل النت ا ديدوير، يعني هذا هو اللي خصو يتنقص 1382.4. اذا كنت قلت عاد دابا 1152 غادي خصو يزيد ينقص ليه 230، يعني غادي خصو ينقصو بالمجموع شحال؟ 1382.4. هذا سي ان نت ا ديدوير دو لا كريونس سور لو كليون ابراهيم. اذا عالي لو فورنيسور عالي خصو ينقص هاد لو نت ا ديدوير منين؟ من هاد لو نت ابي اللي كان عليه، حيتاش كان كيتسالو هاد لو نت ا ديدوير دون ان موا افيك ان ديلي دان موا 6912. غادي نقصو منه 1382.4 وغادي يبقى لو مونطون دو لا كريونس. سي بون. دونك غادي نمشيو نشوفو دابا كيفاش غادي يدار لونغوجيسترومون، ولكن قبل غادي نرجع لهاد لي رومارك هادو اللي قلت عاد دابا. لا فاكتور دافوار
comporte les mêmes mentions que la facture doit, réduction et TVA. هادشي اللي كتشوفوا معايا في لا فاكتور افوار اللي صاوبناها. اذا لي ميم مونسيون اللي كاينين في لا فاكتور دوا، حنا كانت عندنا اون غوميز ب 4%، غادي تبان حتى في لا فاكتور افوار غوميز ب 4%. تي في 20% غادي تبان حتى هنا لا تي في ا 20%. Deuxième remarque, la facture d'avoir constate une créance du client sur le fournisseur, ou une créance du client sur le fournisseur. كيولي العكس هنايا، كيولي لو كليون هو اللي كيتسال لو فورنيسور، وهذا هو لو نيت ا ديدوير 1382. هذا دابا ولا كيتسالو ابراهيم العالي حيتاش رجع ليه دي مارشانديز، دونك هو غادي يولي كيتسالو 1382.4. بالنسبه لونغوجيسترومون، كيفاش غادي يدار l'enregistrement au journal se fait par inversement. L'enregistrement au journal de la facture d'avoir portant sur le retour de marchandises. Il a كان هذاك هاد الحاله هادي تاع لا فاكتور افوار فيها ان روتور دو مارشانديز. شنو غادي نديرو؟ خصنا نديرو ان انفيرسمون de l'écriture passée lors de l'enregistrement de la facture doit. يعني ديك لا فاكتور داك l'enregistrement اللي درنا واللي غادي نديروه دابا اللي كيدار في لا فاكتور دوا، خصنا نقلبوه inversement de l'écriture passée lors de l'enregistrement de la facture doit. Alors d'abord غادي نشوفوا l'enregistrement الاول de la facture doit. ها هي لا دات le 5 avril 2019. بالنسبه للكليون عالي بلوتو بالنسبه لعالي اللي هو لو فورنيسور علي، هو دار لونغيسترومون عنده ديال لا فونت. علي سي لو فورنيسور، هو بالنسبه لي سي اون فونت دو مارشانديز، وها ليكريتور دو لا فونت. فونت دو مارشانديز اي ايتا تي في فاكتوري، هادو جوج او كريدي. وكنديرو في الديبي شنو؟ لو كونت كليون، باش كنديرو لا كريونس سور لو كليون اللي كانت في لو نت ا بيي 6912 وليبلي فاكتور نيميرو 18. بالنسبه للكليون ابراهيم، هو راه عنده يساجي داشا دو مارشانديز، واشا دو مارشانديز كونت دو شارج كيكون في الديبي بلوس ايتا تي في ريكوبيرابل سور شارج اللي كتمشي حتى هي او ديبي، ومن بعد في لو كريدي كيجي لو كونت فورنيسور باش pour constater la dette envers le fournisseur. وهنا عندنا لي مونطون، دونك قلنا 6912 سي لو نيت ا بيي. بالنسبه للكليون ابراهيم 6912 هي لا ديت انفير لو فورنيسور. وهنا عندنا بالنسبه سوا فونت دو مارشانديز ولا اشا دو مارشانديز، هادو شنو؟ هادو سي لو نيت كوميرسيال. داكوغ. ومن بعد عندنا لو مونطون دو لا تي في. بالنسبه لعلي عنده هاد 1152 c'est une TVA qui sera collectée. وبالنسبة لإبراهيم c'est une TVA décaissée 1152 واللي هي TVA récupérable sur charge. alors دابا شنو قلنا؟ غادي نمشيو لو 8 حيتاش قلنا 3 jours plus tard le 8 avril 2019. شنو هي l'écriture اللي غادي تكون soit chez le fournisseur ولا chez le client؟ قلنا غادي نديرو ان انفيرسمون دو ليكريتور باسي. اذا هاد ليكريتور اللي درناها هنا بالنسبه نمشيو لو فورنيسور عالي، درنا كليون في الديبي، دابا غادي نديروه في الكريدي. درنا فونت دو مارشانديز ايتا تي في فاكتوري او كريدي، غادي نديروهم دابا في الديبي. علاش؟ حيتاش عندنا دابا العكس، عندنا ان غوتور، يعني بحال غادي نديرو واحد لانيلاسيون تاع هاد لا فونت هادي. بالنسبه لعالي كان باع دار اون فونت ديال شحال 5760، ولكن من بعد ما رجع ليه لا مارشانديز راه ما باعش ليه 5760 ولكن باع ليه قل. اذا هنا غادي نديرو العكس باش اننا نديرو واحد لانولاسيون ديال ديك لا بارتي روتورني، لا بارتي دو مارشانديز روتورني. اذا هنا غادي نديرو فونت دو مارشانديز، وغادي نديرو état TVA facturé. في لو كريدي غادي نديرو لو كونت كليون بحال هكذا، وغادي يجي لو ليبلي فاكتور نيميرو 180 لا
c'est A18. Numéro A18. La même chose pour le client Brahim. قلنا غادي نديرو un inversement de l'écriture passée. يعني هاد l'écriture هادي اللي فيها achat de marchandises في الديبي والتيفيا récupérable sur charge في الديبي غادي يوليو في لو كريدي ولو كونت اللي كان في لو كريدي اللي هو لو كونت فورنيسور غادي نرجعو دابا نديروه في الديبي. علاش؟ حيتاش كنديرو انولاسيون اون انولاسيون في لو كا دو روتور دو مارشانديز وغادي تكون لا فاكتور ولا ليكريتور غتكون بحال هكذا. دون لا فاكتور avoir كنديرو dans le cas de retour de marchandises كنديرو un inversement واللي كتسمى aussi une contrepassation نتاع هاد l'écriture de la facture douane. إذن لي مونطون اللي خدينا هنا لي مونطون غادي ناخدوهم من لا فاكتور avoir. لي مونطون اللي عندنا في لا فاكتور avoir كناخدو لو نيت كوميرسيال كنديرو لو نيت كوميرسيال هنا في فونت دو مارشانديز ولا هنا غنديرو في اشا دو مارشانديز 1152 اللي هي شنو لو روتور دو لا مارشانديز. هذه هي لا مارشانديز روتورني دون فالور دو 1152 درهم. بالنسبه لا فاكتور لا تيفيا بالنسبه لا تيفيا حتى هي كاين ان روتور دو لا تيفيا بهذا لو مونطون دو 230.4 درهم. الوغ من بعد بالنسبه لهاد لو كونت كليون ياك حنا كنا درناه في الديبي نهار درناه في الديبي في الاول كاع في 5/4 درنا لو كونت كليون في الديبي. هادشي كيعني بانه هذا لو فورنيسور عالي دار لا كريونس على لو كليون تاعو دار لا كريونس في الديبي حيتاش هذا لو كونت كليون فاش كنديرو في الديبي كيعني اوغمونطاسيون دي كريونس وهنا درنا لو كونت كليون في الكريدي كتعني ديمينيسيون دو كريونس. اذا هنا غادي تنقص لا كريونس على لو كليون. هادشي اللي قلنا نيت ا ديدوير غادي تنقص لا كريونس على لو كليون. الا بغينا نعرفو دابا شحال باقي كيتسال لو كليون تاعو الا بغينا نعرفو عالي شحال باقي كيتسال لو كليون تاعو شنو غادي نديرو؟ نهار درنا لا كريونس 6912 وهنا نقصنا عليه شويه من ديك لا كريونس بلو كريدي نقصنا عليه شويه 1382.4 شحال كيتسالو؟ اذا غنديرو 6912 ناقص 1382.4 وتعطينا شحال هو لو سولد. وهنا فين غادي نقدروا نديرو هادشي؟ نقدروا نديرو باغ اكزومبل باغ ان كونت شيماتيك لو كونت شيماتيك دو كونت كليون غنديرو في الديبي هاد لو مونطون 6912 في الكريدي 1382.4 غادي يبقى لنا ان سولد ديبيتور حيتاش كتبان ليا هادي كبر من هادي في الديبي كبر من هادي اللي كاينه في الكريدي غادي تبقى لنا ان سولد ديبيتور. داكوغ. بالنسبه عاوتاني لو كليون ابراهيم نهار خدا لا مارشانديز من عند لو فورنيسور ا كريدي كان دار لو كونت فورنيسور في لو كريدي ب 6912 هادشي كيعني اوغمونطاسيون دو لا ديت ولا كرياسيون دو لا ديت envers les fournisseurs 6912 ولكن دابا نهار جا دارها في الديبي جا ودارها في الديبي دار شحال؟ دار 1382. هادشي كيعني بانه كاينه اون ديمينيسيون ديال هاد لا ديت هادي 6912 نقصات عليه هاد لا ديت ب 1382.4. نفس الشيء نقدروا نديروا لو كونت شيماتيك فورنيسور باش نعرفوا شحال بقات لو سولد ديال هاد لا ديت هادي. تري بيان. دونك هكذا نكونوا شفنا كملنا مع لو كا دو روتور دو مارشانديز. غادي نشوفوا دابا بوتي 2 اللي فيه un autre type de la facture à voir.